في جولة واحدة راح تستمتعوا معايا بافخم les kits المتواجدين بقاعة عرض اثاث ثقة باتنة، مدينة الاثاث. اسعار خيالية واسعار imbattables، جودة عالية بخشب الزان. واثاث ثقة باتنة تعيش اللحظة معك وتعمر لك دارك بافخم الاثاث. خويا استمتع، استمتع بهذا ال kit الفاخر اللي راهو حاليا حقق اكبر نسبة مبيعات حاليا، الحمد لله، فضل كبير، ناس جات وشافت والحمد لله عجبها هذا ال kit وعجبتها خاصة الجودة. أروح خويا الياس، الناس المشاهدين اللي يحبوا يديروا طلبية ما يقدروش يجوا يزورونا، خلينا نمتعهم بأدق التفاصيل. هذه جولة راح تستمتعوا معنا بإذن الله وراح تستفادوا خوتنا بسلعة كما قلنا لكم نعرضوها بكل صدق. خوتنا le bahut تاعنا فيه متر و80، miroir تاعو في ال géant، الله يبارك، كبيرة كبيرة ما شاء الله. les miroirs شوف les designs تاعهم، ولا ما ننساو الورد هذا الاحمر خونا كريم، صح صح صنايعي. table salle à manger في style chaise ovale. الناس اللي ما تحبش ال galaxy noir، تقول لك نحب miroir الزجاجة خفيفه، نقول لك خويا تحب تخليها، تحب تنحيها، لك حرية الاختيار. شوف لي les motifs اللي نوفرهم لكم، يعني ارقى واحدث التصميمات العصرية والفخمه bien sûr. اكد لي على الصح خويا الياس، حنا شعب جزائري نحبوا الصح. وتشوف les pieds تاعهم كم دايرين. استمتع استمتع خويا وقول لي صح صح منتوج بلادي، est-ce que blindé ولا لا؟ ب 9 ملايين و900 هذا ال bahut خويا. شوفوا استمتع، ما راهوش importation، هذا منتوج بلادك عزيزي المشاهد. خويا استمتع، ما شاء الله، فخامة التصميم، pieds dorés، table salle à manger اللي تجي assortie عليه كاينه خوتنا في ال noir، ال pieds toujours في ال noir. هنا جاية فيها ال motif تاع ال arabesque bien sûr. اروح شوف خويا الياس، قرب لهم خليهم يشوفوا ويستمتعوا خويا. finition ما شاء الله، les pieds بال métal خوتنا. تحبها ايضا في ال gris كاينه، نوفروها لخوتنا. les couleurs كاينين على حسب الذوق تاعكم. السعر تاع la table salle à manger 11800 مع التوصيل المجاني 58 ولاية. هنا لعشاق الالوان الفاخرة نوفر لكم خوتنا table salle à manger في ال huit chaises en bois hêtre خوتنا، vert galaxy noir. شوف لي la chaise تاعها، ربي يبارك، فخامة واناقه وفيها تحلال لما خوتنا. ال bahut بالبركة على خويا من ولاية سكيكدا، استفاد معنا من هذا ال bahut. ولكن toujours حنا عندنا السعر toujours من ورشه للزبون. تحب خويا ال bahut نوفره لك خويا، ما كان حتى problème. تحب تغير الالوان، رانا هنا باش نوفروا لك ونخدموا خويا، ومرحبا بك في اثاث ثقة باتنة. وهنا راح تشوف البركة في منتوج ولاد بلادك. اعطيني رايك خويا في commentaire شباب. هنا راح تشوف ال bahut وتشوف تناسق ما بين table salle à manger. هذه الطابله اللي علمكم خوتي، جا خونا هارون نذكر اسمه خوتنا، جا spécial من نيويورك، استفاد من هذا table salle à manger. قال لك يعني شت منتوجات بصح كيما منتوج قاعة اثاث ثقة باتنة ما شتش. الحمد لله رانا نهضروا في غيابه وان شاء الله راه يشاهد فينا ونقولوا لك بارك الله فيك. خوتنا table salle à manger vraiment فخامة واناقه نوفروها لكم. يعني هذا المنتوج اللي راكم تشوفوا فيه نقدموا فيه بكل صدق ومصداقيه وبكل روح. خوتنا راكم تشوفوا هنا كاين خير كبير. السعر تاع ال bahut تاعنا، اروح خويا الياس، اروح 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 خويا، ندور لهم هكذا باش يشوفوا ال bahut ويستمتعوا به ب 10 ملايين و500 ماهوش 11 و800. table salle à manger بعد ما كان يسوى السعر تاعها 15800 في ال huit chaises راهي ب 14 و800. قلنا لكم promotion كبيرة خوتنا ومرحبا بكم. التوصيل كاين 58 ولايه. ما تنساش cliquer j'aime و abonner باش تلحقك جديد. هذه ال six شفتوها في ال huit، وارواحوا تستمتعوا معنا جماعة ال six وجماعه الضيق ايضا. صح نزيدكم option مليحه، تحبها في ال quatre نوفرها لك بسعر 8 ملايين و500 ونزيد لك معاها tapis كهديه. وهنا خوتي نحتاجك انت تعطيني رايك، مانيش راح نهضر انا بزاف، نخليك انت تشوف، ولا حبيت تجي تزورنا نقول لك ايضا ارواح، رانا هنا في الاستقبال. شوف لي الله يبارك ال argenterie pieds tomate، هذه راي affaire خوتنا، سعر تاعها 6 ملايين و300، كمية جد محدوده. زيد قول لي، زيد زيد زيد، زيد ال bahut هذا ما شاء الله خويا، vert galaxy noir، les poignées intégrées هنا، ما شاء الله خويا العزيز، bahut عالمي. السعر تاع ال bahut 11800، خلي السعر تاع الطاولة يكون نفسه، وزيد اتصل بخوك ايمن راح نزيد نساعدك. وهذا ال kit الفخم خوتي حبيت نعرضه لكم في وسط الفيديو، معناتها اللي يتبعني لهذه اللحظة خوتنا راه داير l'affaire وراه يستمتع معايا بنتوج بلادو. شوفوا تنزه خويا ما شاء الله l'argenterie، ديما نقول لكم شوفوا التناسق ما بين l'argenterie وال bahut، معناتها يجوا assortis، يجوا مع بعضهم خويا. استمتع استمتع خويا، الله يبارك. ال bahut تاعنا فيه 1 متر 80 bien sûr، السعر تاعه هو 13800، bahut عالمي خوتنا. بلا ما نساو la table salle à manger تاعنا capitonnage بال gris خوتنا، هذه غابت وعاودت ولات، بصح كي ترجع باينة خوتنا qualité سم. السعر تاع la table salle à manger خوتنا في السكري 15 و800 خوتنا مع التوصيل المجاني ل 58 ولاية. وهنا حبيت نبدا لخاوتي بال bahut. شوفوا الله يبارك روعه التصميم اللي فيه ما شاء الله. كي نفتح لك تلقى وسع كبير وتلقى tiroir هنا بال télescopique، يعني bahut فخامه. السعر تاعو خليه يكون ب 11800 لانه السعر تاعو الاصلي كان يسوى 12800. تستاهلوا كل خير وحاجه ما تغلى عليكم. table salle à manger هذه quatre lames مشهورة في قاعة ارضنا، وناس بزاف تعجبهم ال table salle à manger لانه متميزة تصميمها الراقي والجميل، مخدومة en bois hêtre. سعر تاعها toujours تصاميم تختلف. السعر يبقى نفسه 11 و800، و l'argenterie اللي يحبها ب 9 ملايين و900. كي تحب تشوف خشب الزان وتحب تستمتع، ارواح خويا القاعة عرضنا، شوف نزهيوك خويا ب les motifs وب la finition، وغير بالصح خويا استمتع. ال prix toujours 11 و800 في six chaises. هنا هذا ال dossier سميناه ايفون، شوف الله يبارك فخامه. هذا ال dossier راه عاود ولا القاعة عرضنا، في النص جاي بالزجاج galaxy noir. هنا خاوتنا ما شاء الله، سعر 11 800 خاوتنا، مع التوصيل 58 ولايه، تكون في اضرار نجيبها لك. ما رانيش راح نطول عليكم. هذا table salle à manger بقات وحدها، سعر تاعها بزاف هايل، 10 ونص. زيد خويا الياس ما تكوبيش. هنا باركوا خويا من ولاية بجايه، تحياتنا لخويا، استفاد معنا من هذا table salle à manger. ونقول لكم ايضا ال bahut اللي يجي عليها راه متوفر، وخويا يحب l'importation جا غالي بزاف، نقول لك اثاث ثقة باتنة راهي هنا باش نقدم لك غير les prix وال qualité وال quantité. خويا ارواح ما تخافش وراح نساعدوك le maximum. شوف الله يبارك ال bahut جديد هذا وال tendance. table salle à manger خوتنا، خلي السعر يبقى نفسه. هذه وحدها السعر تاعها شحال؟ 11 مليون ومش 12 مليون. وهذا ال kit يا خوتي شفتوه معنا في الباج، شفتوه في ال marron، بصح في la couleur grenardo خوتي دار عليه مذراع. ارواح ارواح تستمتع خويا، ال grenardo ما شاء الله خرجت عليه سينما، ربي يبارك. شوف الباب فاش تقفل وحده وب les freins، يعني montant خشين بزاف. هنا العرس اخويا العزيز، الصح و la solidité. هنا table salle à manger تاعنا راهي في ال huit chaises، capitonnage رايح في ال gris. خاوتنا سينما هذه الطابله، واعطوني رايكم في هذا المنتوج اللي رانا نعرضه عليكم. وهنا وصلتوا معايا la fin تاع هذا الفيديو، نتمنى ان شاء الله نكون نالت اعجابكم. ما تنساوش تابونيو وتبارطاجيو باش يلحقكم جديد، وحنا رانا هنا باش نخدموا خاوتي ونقدموا لكم سلعه وسومه و qualité، وتحياتنا لكم.